Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo ديال اليوم غادي نهضروا فيها على l'anatomie ديال l'appareil végétatif ديال les cormophylles vasculaires bien sûr. Donc غادي نشوفوا شنو هما les tissus, شنو هما les méristèmes. غنهضروا على le méristème primaire et le méristème secondaire. Par la suite غادي نهضروا على les tissus primaires وغنديروا une classification selon les rôles ديالهم. ومن بعد غنمشيو نشوفوا شنو هما les tissus secondaires ونبداو directement. دونك بالنسبه لان تيسيو شنو هو ان تيسيو ديجا شفنا لا ديفينيسيون ديال ان تيسيو بزاف ديال المرات. ان تيسيو هو واحد لونسومبل ديال لي سيلول واحد المجموعه ديال الخلايا اللي عندهم نفس لوريجين امبريولوجيك عندهم نفس الاصل ou qui sont différenciés dans le but de remplir واحد la fonction déterminée. يعني هما كيتسبيسياليزاو كيديفيرونسياو باش يلعبوا واحد الدور معين، يعني مجموعه الخلايا اللي كيلعبوا لينا نفس الدور ils remplissent la même fonction. هما اللي كيكونوا لينا واحد النسيج. بالنسبه لي كورموفيت فاسكولير ولا لا بلانت اللي كنهضروا عليها حنايا، هاد لي تيسيو ديالها كيتفورماو انطلاقا من لي ميريستيم. وبيان سور هضرنا ديجا على لي ميريستيم وقلنا شنو هما لي ميريستيم. هما واحد لي ماسيف اورغانيزي دو جون سيلول انديفيرونسيي، يعني واحد المجموعه ديال الخلايا كي سون اونكور جون اللي باقي ما ديفيرونسياوش، باقي ما تسبيسياليزاوش، باقي ما تخصصوش في واحد المهمه، في واحد الدور. هما اللي كيكونوا لنا هاد لي ميريستيم. وكنميزو ما بين لي ميريستيم بريمير و لي ميريستيم سكوندير. بالنسبه لي ميريستيم بريمير هما اللي كيكونوا في لي زيكستريميتي دي تيج اي دي راسين، كيكونوا او نيفو دي بورجون بيان سور. في لي زيكستريميتي دي تيج عندنا لي بورجون اكسيلير، لي بورجون تيرمينال ou bien apical، même les bourgeons adventifs. هادو كاملين كيكونوا فيهم des méristems primaires. Ou aussi au niveau de la racine, on a un méristème primaire vers la fin de la racine. في الآخر de la racine كاع عندنا واحد لو ميريستيم اللي ديجا شفناه الا رجعتو لا مورفولوجي ديال لا راسين، كيكون بروتيجي بار اون كواف. هذاك سي ان ميريستيم بريمير اوسي. هاد لي ميريستيم بريمير هما اللي من بعد كيفورميو لينا لي تيسو بريمير، يعني الانسجه الاوليه اللي بالدور ديالهم كيفورميو لينا لا ستركتور بريمير واللي كتسمى البنيه الاوليه. هاد لي ميريستيم بريمير كي اسوريو لينا لا كرواسونس اون لونغور دو لا بلانت. هما اللي كي اسوريو لا كرواسونس اون لونغور، يعني النمو ديال هاد النبته هادي الطول ديالها باش كتزيد بالطول ديالها. هاد لي ميريستيم بريمير هما اللي كيلعبوا هاد الدور هذا. بالنسبه لي ميريستيم سكوندير، لي ميريستيم سكوندير حتى كيتكونوا لينا هاد لي ميريستيم بريمير وكيتطوروا شحال من حاجه، عاد كيبانوا هاد لي ميريستيم سكوندير فوسط منهم. ils se forment plus tard au sein des tissus primaires déjà différenciés. les cellules ديال هاد لي ميريستيم سكوندير باش كيتميزوا بكونهم كيديفيزاو لينا في لو ميم سونس، كينقسموا لينا في نفس الاتجاه. وكيعطيونا دي فيل غاديال بحال واحد الاشرطه دائريه. بيان سور لي ميريستيم سكوندير هما اللي غادي يفورميو لينا لي تيسيو سكوندير الانسجه الثانويه اللي كيشكلوا بالدور ديالهم البنيه الثانويه. On had les méristems secondaires, elles assurent la croissance en épaisseur. بالنسبة les méristems primaires قلنا كي assurent لنا la croissance en longueur، يعني طول ديال النبتة. هاد les méristems secondaires كي assurent لنا la croissance en épaisseur، يعني العرض السمك ديال النبتة. بالنسبه للميريستيم سكوندير عندنا جوج، كاين لو كامبيوم وكاين لاسيز سوبروفيلوديرميك وغادي نشوفوهم بار لا سويت اون ديتاي. دونك ندوزو نبداو باول حاجه اللي هما لي تيسو بريمير اللي هما ريزولطا ديال لي ميريستيم بريمير كيجيونا من لي ميريستيم بريمير. ايزون بور اوريجين لي ميريستيم بريمير. دونك لي تيسو بريمير سولون لو رول كاينين 4 رول. كاينين لي تيسو بروتيكتور يعني اللي كيحميو، لي تيسو اسيميلاتور ou de réserve, les tissus de soutien ou les tissus conducteurs. بالنسبه لي تيسيو بروتيكتور اللي كيحميو عندنا ليبيديرم. ليبيديرم هو واحد لاسيز كونتينيو دو سيلول، يعني واحد اون كوش متواصله ديال الخلايا. هاد الخلايا سو سون دي سيلول دو ريفيتمون كي سون جوانتيف، يعني واحد لي سيلول اللي كيغطيو دو ريفيتمون كي ريكوفر واحد لا ستركتور اي كي سون جوانتيف، يعني وحده حدا وحده. parfois يقدروا يكونوا دي بوال، يكونوا فيهم دي بوال et كيكونوا بعض المرات revêtus d'une cuticule qui rend la paroi imperméable.
par exemple au niveau les feuilles des arbres, l'épiderme de la feuille qui est revêtu d'une cuticule اللي هي واحد la couche qui est cireuse مكونة من la cire qui est très mince واللي كتدور بهاد الخلايا épidermiques هادو باش ترجع لا surface imperméable باش بحال ملي كنشوفوا القطيرات ديال الندى على الورقه دوك القطيرات علاش كيتجمعوا هكاك ما كتمصهمش الورقه لحقاش كاينه ديك لاكوش كي امبيرميابل ما كتخليش داك الماء يدخل. Donc voilà, هذا هو l'épiderme. L'épiderme, il recouvre les organes aériens et les protège contre quoi? Contre la dessiccation, contre les agressions externes, ou il permet aussi de réguler les échanges gazeux avec l'atmosphère, bien sûr. Donc voilà, هذا هو l'épiderme كيف ما كتشوفوا في les photos. هادوك des cellules, j'ai représenté des cellules de l'épiderme avec au-dessus la cuticule ou sur le triangle. داك le triangle بحال شدينا une tige مثلا une tige وقطعناها درنا une coupe au niveau d'une tige, une coupe transversale. ديك الساعه خديت غير مثلث واحد لحقاش بويسك غادي تكون لا كوب سو فورم سيركولير دونك راه كاين واحد لاكس دو سيمتري اي دونك الا خدينا غير ان بتي تريونغل راه كيمثل لنا لو سيركل كامل فيغ ليكستيريور. راه عندنا ليبيديرم اللي كنمثلوه بدوك جوج ديال لي تري هكا كيف ما غنبقاو نمثلو ليبيديرم من هنا للقدام. Donc هادشي اللي كاين pour l'épiderme. Par la suite غنمشيو نشوفو les tissus assimilateurs ou de réserve. هما des tissus qui sont peu différenciés وهما le siège des fonctions élaboratrices de la plante يعني la photosynthèse ou le stockage des réserves. يعني au niveau ديال هاد التيسيو هذا اللي غادي نهضروا عليه في هاد التيسيو هذا كتوقع لنا لا فوتوسينثيز. هاد لو تيسيو هذا كيكون مكون من واحد الخلايا اللي يقدروا يكونوا سواء ايزوديامتريك ولا الونجي يعني سواء عندهم le même diamètre soit allongé واحد شويه مجبدين واحد شويه plus ou moins arrondis dans les angles كيكونوا الزوايا ديالهم دائريين et ils sont délimités plutôt ils délimitent entre elles des espaces ديمية يعني ما بين واحد الخليه وواحد الخليه كيبقاو واحد الفراغات اللي كنسميوهم ديمية. هاد لو تيسيو اللي كنهضروا عليه هو لو بارونشيم. لو بارونشيم عندنا سوا لو بارونشيم كلوروفيليا ولا لو بارونشيم دو ريزيرف. بالنسبه لو بارونشيم كلوروفيليا كيكون مكون من واحد الخلايا اللي كيكونوا ريش اون كلوروفيل بيان سور لحقاش فيه غادي توقع لنا لا فوتوسينثيز. او لي بارونشيم دو ريزيرف كيكونوا ابوندون في لي زورغان سوتيرين اي اكومول دي ريزيرف. بيان سور عارفين بلي لي ريزيرف كيتاكومولاو في لي زورغان سوتيرين سوا تيج او بيان racines souterraines. Et voilà, j'ai fait une représentation des cellules du parenchyme avec des méas. Par la suite, on va les tissus de soutien. Les tissus de soutien كاينين جوج, كاين le collenchyme ou كاين le sclérenchyme. بالنسبة le collenchyme هو واحد le tissu qui est vivant, عقلوا على هذه vivant. Dont les parois sont épaissies par un dépôt de la cellulose. La cellulose هي واحد البوليمير ديال الجليسيد. دونك هاد الكولونشيم هذا هو واحد النسيج اللي هو حي فيه خلايا حيه واللي لي باروا ديال هاد الخلايا هادو كيكونوا يسون ابيسي السمك ديالهم كيكون تزاد باغ ان ديبو دو سيلولوز لحقاش ديبوزات لينا فيهم لا سيلولوز اللي هي واحد البوليمير ديال الجلوسيد. Donc le collenchyme il est situé souvent en îlot فحال واحد الجزيرات صغيورين فحال اللي كتشوفوا في الشيما اللي حاولت ندير لكم. toujours le triangle représente la coupe ديال une tige par exemple. Donc كيكون situé en îlot تحت من l'épiderme كيكون تحت l'épiderme كيف ما كتشوفوا في لا كوب راني ريبريزونطي عاوتاني l'épiderme و par la suite درت تحت منه des îlots de collenchyme du collenchyme en îlot. Donc نقدروا نلقاوه حتى في لي بيسيول سو ليبيديرم ديال لي بيسيول ou bien accolé au vaisseau conducteur اللي هما الكزيلام والفلوام في لو بيسيول ولا في لي لامب ديال لي فوي. هاد لو كولونشيم هذا il confère à la plante une grande résistance à la flexion ما كيخليهاش تبقى تعوج ولا تهرس بالزربه. دونك سي ان تيسو دو سوتيان كيعاونها انها تشد راسها كيعطيها اون الاستيسيتي واحد لا سوبليس باش كتولي ديك لا تيج ولا داك لو بيسيول كيولي سوبل ماشي الا حركتيه يتهرس بالزربه ولا شي حاجه الا سوبل حركتيه ممكن يتحرك معاك تو. بالنسبه
le sclérenchyme هو واحد le tissu de soutien les organes dont l'allongement est achevé, c'est-à-dire انه مكون من خلايا اللي ميته الخلايا ديالو راهم ميته. لي باغوا ديال هاد الخلايا ديالو سون épaissées par un dépôt de lignine. La lignine هي واحد لا substance qui est parmi les principaux composants ديال le bois. يعني بالنسبه لينا هاد لا لين هادي بما انها من لي برينسيپو كومبوزون ديال لو بوا، دونك راه غادي تعطي لهاد لاتيج هادي اللي غادي تكون فيها واحد الصلابه، واحد لا دورتي، واحد لا ريجيديتي، لحقاش لو بوا كيف ما كنعرفوا راه قاصح الخشب. Et donc il assure le soutien ديال les parties aériennes. Voilà, هذا هو le sclérenchyme. Par la suite, غادي نمشيو باش نشوفوا les tissus conducteurs. Les tissus conducteurs, ils assurent la circulation de la sève brute et élaborée. بالنسبه ملي كنهضروا على لا سيف بروت راه هي لا سوليوشن ديال لو وديال الاملاح المعدنيه، الماء والاملاح المعدنيه اللي كتابسوربيهم لينا النبته باغ سي راسين من لو سول، هذه هي لا سيف بروت. ملي كنهضروا على لا سيف élaborée هي لا سوليوشن ديال لي سوبستانس اورغانيك كي سون ريش ان غليسيد اللي نتجاتهم لينا هاد النبته هادي انطلاقا من لا فوتوسينثيز. Et voilà, donc les tissus conducteurs كاينين جوج، كاين لو xylème وكاين لو phloème. بالنسبه لو xylème هو واحد لو تيسو فاسكولار كي كونتين دو تيب دو سيلول، مكون من جوج ديال لي تيب ديال لي سيلول. اول حاجه لي فيبر دو تيب تراكييد، هاد لي فيبر دو تيب تراكييد هما اللي كي اسيغيو لينا لو سوتيان. كاينين دي سيلول دو بارونشيم اوسي، و لو دوزيام تيب ديال لي سيلول هما دي فيسو اللي كي اسيغيو لينا لا كوندكسيون ديال هذيك لا سيف بروت قلنا هي لا سوليوشن ديال لو ديال لي سيل مينيرو كي سون ابسوربي دو سول par les racines. Par la suite كاين لو فلويم كنسميوه اوسي ان تيسو كريبلي. علاش ان تيسو كريبلي؟ لحقاش هو حتى هو il est formé de deux types de cellules. اول تيب هما دي سيلول كريبلي هما des cellules dont la paroi de contact est plein de trous. فيهم des trous ils sont criblés، فيهم des trous، فيهم des pores مشبكين متقوبين. donc هاد les cellules criblées هما اللي كي assuréو لينا la circulation ديال la sève élaborée من les feuilles les autres organes bien sûr. لحقاش عارفين بلي لا فوتوسينثيز كتوقع au niveau des feuilles، donc la matière organique كتفورما au niveau des feuilles. par la suite كي خصها تمشي les autres organes ديال la plante. le deuxième type ديال la cellule هما les cellules de campagne اللي كيمشيو مع هاد les cellules criblées واللي كي اسيغيو لينا les fonctions اللي les cellules criblées ما كيقدروش يديروهم، لحقاش هاد les cellules criblées ما عندهمش un noyau. les cellules de campagne عندهم un noyau، donc كيقدروا يديروا المهام اللي les cellules criblées ما كيقدروش يديروهم. حتى هنا غيكونوا هادو هما لونسومبل ديال لي تيسو بريمير. باغ لا سويت غنمشيو نشوفوا لي تيسو سكوندير. بالنسبه لي تيسو سكوندير هما اللي عندهم بور اوريجين لي ميريستيم سكوندير ولا اللي كنسميوهم دي زون جينيراتريس. ما كيبانوا لينا هاد لي تيسو سكوندير حتى كتكون لا كرواسونس اون لونغور ديجا افونسي. دونك كيكونوا لي ميريستيم بريمير عطاونا دي تيسو بريمير، لي تيسو بريمير سون ديجا développés spécialisés et tout. عاد ديك الساعه كيبانوا لينا في وسط منهم لي تيسو سكوندير، وقلنا بلي لي تيسو سكوندير كاينين جوج، كاين لو كامبيوم وكاين لو فيلوجين. لو كامبيوم ولا كنسميوه حتى اون زون جينيراتريس ليبرولينيوز. علاش زون جينيراتريس ليبرولينيوز؟ لحقاش من واحد لو كوتي كتعطينا لو ليبر ومن واحد لو كوتي كتعطينا لو xylème secondaire ولا لو بوا. ligneuse قلنا قبيله la lignine هي parmi les principaux composants ديال le bois. donc il forme le bois ou le xylème secondaire vers l'intérieur يعني في la direction ديال le centre ديال la tige مثلا et le libère ou le phloème secondaire vers l'extérieur في الاتجاه ديال الوسط الخارجي bien sûr. كيفاش كيخدم هاد الكومبيوم هذا ولا كيفاش كتخدم هاد لا زون جينيراتريس ليبرولينيوز؟ كتكون هاد لاسيس ديال الكومبيوم كتكون كتواجد ما بين لو xylème primaire و لو phloème primaire. il prend place ما بين هاد جوج لو xylème primaire و phloème primaire اللي كيكونوا ديجا عندنا اللي هما لي تيسو كوندكتور اللي سو سون دي تيسو primaires.
دونك كتجي ما بيناتهم بجوج il commence à se diviser activement في les deux côtés. كتبدا كتنقسم من الجهات بجوج vers le côté ديال الفلويم بريمير كتعطينا الفلويم سكوندير ومن الجهه ديال الكزيلام بريمير كتعطينا الكزيلام سكوندير بكل بساطه. بالنسبه لو فيلوجين ou bien la zone génératrice subérophélodermique لحقاش من واحد الجهه كتعطينا لو سوبر ومن واحد الجهه كتعطينا لو فيلوديرم les cellules مدياولها se divisent et elles forment le phéloderme اللي هو كيكون مكون من des cellules qui sont vivantes vers l'intérieur ديال la tige يعني vers l'axe ديال vers le centre ديال la tige par exemple et le liège ولا اللي كنسميوه le suber اللي هما des cellules mortes vers l'extérieur يعني في اتجاه الوسط الخارجي. بجوج بهم هاد الفيلوديرم مع لو ليج ولا لو سوبر بجوج بهم كيكونوا لنا اون écorce secondaire كنسميوها اون écorce secondaire ولا كتسمى بيريديرم. لونسومبل ديال الفيلوديرم مع الليج كيعطينا لو بيريديرم. ملي كنقول ليج ولا كنقول سوبر راني كنقصد نفس الحاجه راهم سون دي سينونيم نفس الحاجه. هاد لو سوبر هذا لا مور ديال لي سيلول ديالو علاش il est constitué de cellules mortes. هاد لي سيلول هادو هاد لا مور ديالهم il est dû la formation ou des pomes ديال لا سوبرين في لا باروا سيلولير. هاد لا سوبرين هي واحد لا سوبستانس اللي كتجينا من لا ترانسفورماسيون ديال لا سيلولوز واللي هي اللي كتسبب في الموت ديال هاد الخلايا هادو ديال لو سوبر. دونك حتى هنا غنكونوا شفنا لي تيسو بريمير لي تيسو سكوندير عرفنا لي ديفيرون تيسو شفنا شي شويه كيفاش دايرين لابيسور ديال لي باروا ديالهم فين كيكونوا ايتو. المره الجايه ان شاء الله غادي نهضروا على لي كاركتير دورغان دي جروب سيستيماتيك يعني غادي نشوفوا مثلا ملي غادي تكون عندنا اون كوب ولا عندنا دي كاركتير كيفاش داير هاد التيسو كيفاش داير هاد التيسو في هاد لورغان ولا هاد لورغان يعني من غادي يكون عندنا دي زانفورماسيون على لي تيسو غادي نقدروا نحددوا واش هذيك سي اون تيج ولا سي اون فوي ولا سي اون راسين اي اوسي لي كاركتير دو جروب سيستيماتيك باش نقدروا نقولوا بلي هاد لا بلانت واش مونوكوتيليدون ولا ديكوتيليدون. هادشي اللي غنديروا في الفيديو الجايه ان شاء الله. بون كوراج ا توس حتى لا فيديو الجايه ان شاء الله.